السلام عليكم أعزائي أصدقائي أحبائي. أهلا بيكم في الحلقة الأولى من سلسلة حلقات ما وراء الطبيعة، حقائق مش أساطير. اللي قلنا إن إحنا هنقدم فيها كل شيء غريب وجديد، ما ورائي فوق طبيعي ولكنه حقيقي. النهاردة زي ما قلنا المرة اللي فاتت برضو في الحلقة التجريبية زيرو، لو حابين تشاركونا بأي فيديو أو دراسة، او حابين تشاركونا بتجربة او قصة ما ورائية، ابعتوا لنا واحنا هننشرها لكم فيديو او داتا. الحلقة زيرو اتكلمنا فيها عن حاجات. طبعا انا عايز اعتذر عن الخطأ التقني اللي حصل في ضعف الصوت. برضو يعني شركة جديدة كده ولسه بادئة، وطبعا ده برضو من ضمن الحاجات المورا طبيعية اللي بتحصل، ان انت بتتكلم حاجة مورا طبيعية فصوتك يبقى عالي تلاقي صوتك واطي، اضاءة تخفت، كاميرا تضرب. وده حاجات هنحكيها برضو لما كانوا بيصوروا افلام رعب. برضو كان في افلام معينة كده بتاخد طابع النحس يعني. لكن احنا مش هنقول كده ان شاء الله، وهنبتدي بداية جديدة موفقة. وهنقول الحلقة الأولى قلنا فيها ايه؟ قلنا ان في واحد بيقسم نفسه نصين. طبعا مش عن طريق الحواة بتوع السيرك والسحرة بتوع السيرك، يعني بيتمدد في صندوق خشب ويقسم نفسه بالمنشار نصين، لا طبعا. روجرز اللي احنا هنحكي موهبته النهارده كانت موهبته عجيبة وأعقد من كده بكتير، وكانت مثيرة عن كده خالص. ده راجل كان بيقسم نفسه نصين فعليا، ولكن لشخصين: شخص في مكان وشخص في مكان تاني وفي نفس الوقت. تخيلوا، مش مصدقين طبعا. احنا هنحكي من الاول. من سنة 1931 انتقل شاب بريطاني من انجلترا لمدينة ميلبورن في استراليا. والشاب ده اسمه لويس روجرز. الشاب ده كان وسيم، لسانه حلو، كلامه منمق. اشتغل كوسيط روحاني في مدينة ميلبورن دي الأسترالية. استطاع أنه يجذب حواليه جمهور من السيدات المسنات، يعني اللي هم كانوا بيتمنوا يقابلوا ولو لقاء خاطف أو حتى يسمعوا كلمة من حبيب غادر الحياة. وسيط روحاني بقى يعني. دي كانت حاجة مشهورة ومعروفة، وهي لسه مستمرة حتى الآن. لكن في الثلاثينات وأربعينات القرن الماضي كان حاجة ليها بريقة وحاجة عظيمة جدا يعني بالنسبة لهم يعني. وهنا طبعا كان في الحاجات دي يعني، لكن أوروبا كانوا بيعملوها بطريقة علمية شوية. طبعا كان بيعمل ده بدون جهد كبير ومقابل ثمن معقول يعني. مش عايزين نقول نصب طبعا، لان بعد كده ظهرت الموهبه الخارقه اللي بنقول عليها دلوقتي ديت. والموهبه ديت ما ظهرتش فجاه، هي فضلت تطلع كده يعني زي ما بتنتشر واحده واحده كده. ما كانش حد يعرف حاجه عن لويس خالص، غير موضوع ان هو زي ما قلنا وسيط روحاني. غير كده كان بيحيط نفسه بنوع من السريه والغموض. وكانت مرتبطة بيه جملة شهيرة كان بيقولها. كان بيقول: أنا بروح مطرح ما الأرواح تروح. كان بيقول: أنا تابع لأرواح تقودني حيثما تريد. وطبعا الناس كانت ظنة ان دي جملة عادية، وان هو بنوع من الشهرة او نوع من التجويد بيلمع نفسه، ودي نوع من انواع يعني التجويد للشغلانة، يعني ان هو يدفع على نفسه نوع من الرهبة والغموض بالجملة دي يعني. لغاية ما في صيف، في يوم من أيام صيف عام 1935 اتقابل اتنين من زباينه، زبونتين يعني. الزبونة الأولانية قالت للأخت التانية: يعني أنا ما كنتش أعرف إن مستر روجرز نقل سيدني. سيدني دي طبعا مدينة برضو استرالية، لكن بتبعد عن مدينة ميلبورن حوالي 600 كيلو. قالت لها: ما كنتش اعرف ان مستر روجرز اتنقل في سيدني. ده كان قاعد مع اختي يوم الخميس اللي فات في ميعاد الظهيرة كده، لغاية كده برضو قبل العصر كده بشوية، في ميعاد طبعا يعني الوقت قصدي يعني. طبعا ما عندهمش ظهر ولا عصر طبعا، يعني انا بتكلم في الظهيرة. ما علينا ما علينا. طبعا هي قالت لها: انا كده. التانية لما مؤاخذة كده خبطت كده: يا خراشي
الخراشي ده طبعا اللي هو كان شيخ الازهر في وقت من الاوقات، وكان الستات بتستنجد بيه يعني، ده اصل الكلمه يعني، برضه معلومه كده ما علينا ما علينا. المهم هتلاقي خراشي ازاي ده كان قاعد معايا يوم الخميس اللي فات ده من الظهر العصر، كان بيحضر روح جوز المرحوم الله يرحمه، روح مطرح مرح حب بقى، انتوا فاهمين. ما علينا يعني. من هنا بانت بقى الاسطوره كرامات مستر روجرز، وبدات اسطورته تنتشر انتشار النار في الهشيم، وزادت شهرته وثقه الناس بيه. دفتر مواعيد واتمنى، ما عادش فيه مواعيد خالص. اسمه بيظهر في المانشيتات. جذب الراي العام، وخصوصا ان الوقائع الظهور المزدوجه الزمكانيه ديت ابتدت يعني تاخد شكل الانتظام. كل شويه يظهر وكل شويه يبقى في شهود. والشهود اللي في ميلبورن بيقولوا ان شخصيه روجرز ديت شخصيه جميله كده، متفائله، حبوبه نشطه. والشخصيه اللي كانوا والشهود كانوا بيقولوا الشخصيه بتاعت سيدني شخصيه كده حزينه، وشخصيه مشتته وسرحانه. وكان زباين روجرز بيسالوه بيقولوا له مثلا هل الموهبه دي حقيقيه ولا دي اشاعات ولا ايه؟ كان بيكتفي ان هو طبعا قلنا هو راجل وسيم عنده شعر جميل زي كده، فكان يقول لهم يعني يبتسم ابتسامه حزينه كده، ويحط ايده على شعره ويطوش يعني يتوه الكلام يعني. المهم روجرز زي ما قلنا بانت زادت قصدي شهرته وبانت كراماته، واتكتب عنه منشطات في الجرايد لغاية ما وصلنا عام 1937. كان في مختص اسمه الدكتور مارتن سبنسر. المختص دكتور مارتن سبنسر ده كان مختص بعلوم الروحانيات، وكان مدير معهد فيكتوريا للبحوث الروحية. والمعهد ده كان اختصاصه طبعا زمان زي ما قلنا ما كانش فيه أشعة فوق بنفسجية وتصوير بالأشعة فوق حمراء أو تحت حمراء. لكن كان في متخصصين بيقيسوا حاجات ويصوروا حاجات على قد التكنولوجيا بتاعت الزمن ده يعني، ويحاولوا يظهروا الغث من الثمين زي ما بنقول، او الحقيقي من النصب. وكان عدى طبعا نصابين كتير على الدكتور مارتن سبنسر، فبعت مساعدينه ياخدوا ميعاد او يتفقوا اتفاق مع لويس روجرز ان هو يجروا عليه بعض التجارب وبعض الاختبارات العلمية، لكنه رفض بغضب ويعتبر طردهم يعني. والموضوع خد صيغة التحدي مع الدكتور سبنسر، وراح لروجرز بنفسه على اوضه الكشف اللي هو اوضه الاستشاره بتاعته الروحانيه يعني. دخل اوضه كده مليانه ستاير واضواء، وقالوا ايه خير يعني انت مش موافق ليه ان انت تعمل اختبارات علميه؟ طبعا لويس روجرز قال له انا راجل مشهور وليا زبايني بيحترموني وبيثقوا فيا، وانا ما احبش ان ده حاجه تاذي شغلي يعني. لكن الدكتور سبنسر قدر يقنعه وقال له بالعكس، ده انت لما تثبت بشكل علمي قاطع موهبتك ديت هتزيد شهرتك وهتزيد ثقة الناس فيك وإيمانهم بيك. وبالفعل اقتنع روجرز بكلامه، وبالفعل بدأ الدكتور سبنسر تجربته مع روجرز اللي وافق عليها ان هو هيقعد 3 أسابيع في مدينة ميلبورن ما يطلعش منها خالص. هيراقب جميع تحركاته داخل البيت وخارج البيت مجموعة من الباحثين والمساعدين للدكتور سبنسر. وبالفعل بعد بدء التجربة ب3 أيام في يوم 8 إبريل من عام 1937 الدكتور سبنسر أحد مساعديه بلغه من سيدني إن هو دلوقتي واقف في فندق. الفندق ده سمع إن حد اسمه لويس روجرز حجز فيه، فما كدبش خبر، راح على الفندق وسأل على الأوضة. طلع على الأوضة خبط، طلع له لويس روجرز قال له أنا لسه واصل من ميلبورن. وطبعا زي ما قلنا ان ميلبورن وسيدني مدينتين استراليتين، الفرق بينهم في المسافة او البعد يعني من حوالي من 500 ل 600 كيلو متر. طيب ولما حصل كده، لما جه المكالمة دي من سيدني متحولة على مكتب الدكتور سبنسر، المساعد بتاعه قال له اهوت روجرز واقف معايا في اللوبي او يعني الاستقبال بتاع الفندق،
وطبعا كانت متحولة على مكتب الدكتور سبنسر، وهو قاعد بيتغدى مع الأخ لويس. سمع لويس روجرز الدكتور سبنسر بيقفل التليفون وبيقول لا ده مش ممكن طبعا. وقال لويس روجرز، قال له بقول لك ايه، الحركه دي مفوسه قوي يعني، واحد شبيهك عملناها قبلك، سيبك من الكلام ده. زي ما قلنا ان هو كان راجل شغلته ان هو يكشف النصابين والحواء في المجال ده. هنا بدأ لويس روجرز يفقد أعصابه وبدأ يغضب فعلا، وقال له أنا هثبت لك موهبتي دي بشكل علمي قاطع لا يقبل مجالا للشك، ويمكن ساعتها تسيبوني في حالي يعني. وبالفعل بس سيبني فترة يعني، وأنا هجيلك بعد فترة ونتفق على كل حاجة. وبالفعل في يوم 22 إبريل من نفس العام دخل روجرز على الدكتور مارتن سبنسر في مكتبه وقال له لو سمحت أمن لي أوضة بقى ممكن. أمن لي أوضة يا معلم. أمن له الأوضة المكتب بتاعه، قال له أمن لي شهود. جاب 3 شهود، عايزين بقى نتفق على كلمة سر. اتفقوا على طول. أول كلمة وردت على خاطر الدكتور سبنسر ليلاك. وبالفعل قعدوا في المكتب ومع الشهود، وقعد قاعدين جنب التليفون، وقعد الدكتور مارتن سبنسر قدامه روجرز، وكان روجرز بيبص من الشباك بتاع المكتب بكل هدوء، في ابتسامة هادية كده واثقة كده على وشه يعني. وجه التليفون الأولاني بعد حوالي ساعة من القعدة ديت، حاجة سريعة اهو يعني. واحد من باحثين أو مساعدين الدكتور سبنسر في مدينة سيدني، طبعا هم قاعدين في مكتب الدكتور. طبعا كل شوية لازم أكد على الموضوع ده، إن هم قاعدين في مكتب أساس التجربة في مكتب الدكتور سبنسر في ميلبورن. كانوا قاعدين في المكتب، وحد من الباحثين او مساعدين الدكتور سبنسر اتصل عليه، ويقال ان في واحد شبه روجرز ماشي في الشارع، لكن هم ما لحقوش يقابلوه او يتكلموا معاه، اختفى في الزحام يعني بتاع الشارع. زاد التوتر والانفعال في الأوضة، لكن كان روجر لسه قاعد زي ما هو هادي، مفيش مشكلة، لكن هو مش دعوه بالموضوع خالص، قاعد يتفرج برضو من الشباك كده في على المرة من شباك مكتب الدكتور سبنسر. وبعد ساعتين يعني بعد ساعة من المكالمة الأولانية، في حوالي الساعة 5 عصرا من اليوم ده آه، رن جرس التليفون. التقط الدكتور مارتن سبنسر السماعة واتكلم بطريقة حاول تكون جادة كده وحازمة، لكن كان صوته يعني مرتجف كده وأيوة. فسمع صوت عامل التحويل بيقول له مكالمة من سيدني يا فندم. وكان قاعد بيبص كده في عينين روجرز وهو قاعد بيبص له مبتسم. وفجأة سمع صوت روجرز جاي له في التليفون من مسافة 600 كيلو وبيقول له ليلاك. وفي عام 1942 انضم روجرز للقوات الملكية البريطانية، ومات في أحداث الحرب العالمية الثانية. ومات سره معاه. معلش طبعا الصوت وطي لأن الراجل مات يعني، معلش سامحوني متأثر يعني. ومات سره معاه للأسف. لكن أثبت بشكل قاطع لمتخصص زي الدكتور مارتن سبنسر وللناس العاديين اللي زينا ان هو كان بيمتلك الموهبه الخارقه ديت، اللي رغم وطبعا اللي احداث الحرب العالميه الثانيه غطت على موهبته دي يعني، موهبته شهرته خالص. وكانت ديت نهايه حلقتنا الاولى في سلسلتنا ما وراء الطبيعة حقائق مش أساطير. في نهاية الحلقة الأولى من حلقات سلسلة ما وراء الطبيعة حقائق مش أساطير، استودعكم الله. بس قبل ما نمشي هننوه زي ما هنتعود إن شاء الله على الحلقة الجاية. يعني حاجة بسيطة خالص، هنجيب أولاد هالك إن شاء الله هنحكي عنهم. يعني هالك، عارفين هالك الراجل العملاق الضخم الأخضر ده يعني؟ في طفلين خضر، الطفلين دول لا المرة الجاية بقى إن شاء الله مش هنحرق حاجة ولا هنحرق حاجة زي ما قلنا، لأن في ناس زعلانة من موضوع الحلاقة ده. وإن شاء الله هتستمتعوا بيها، وأتمنى تكونوا استمتعتوا بالحلقة ديت. ما وراء الطبيعة حقائق مش أساطير. محدثكم طارق عماطي. سلام عليكم.
أصدقائي أحبائي أعزائي، أهلا بيكم. أهلا بيكم في الحلقة الأولى من سلسلة حلقات ما وراء حقائق. سوري معلش. لا راح مجبل يوم بليل. لا ايه يا عم في ايه؟ ما تخافش، انا طيب. عارف انا بعمل ايه. يلا. تخوفت ليه يا ابني كده؟ طيب وبالفعل وافق بدأ الدكتور لويس روجرز التجربة اللي وافق عليها مارتن سبنسر. ايه مارتن سبنسر، الدكتور مارتن سبنسر. معلش تاني. ومات مات لويس روجرز ومات علي صوتك يا طارق. مات صوتك احنا بنصور. راجل مات، انا متأسف. واحد قال له انا فعلا لويس روجرز ولسه واصل حالا من بيلبورن. البازار ام الطماطم. سيبك بتضحك كده يعني. ضحك ايه يا ابني يا حبيبي؟ طبعا ده بتاع الطماطم، ده بيبيع معانا هنا. بس كفايه كده. السلام عليكم.